الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ما شاء الله. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. ما شاء الله. نعم الأداء يا شيخ. ورفعنا لك ذكرك. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.